السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا الحمد لله ان شاء الله بحول الله. من بعد ما شاركت معكم الفصاله ديال هاد البيجامه هادي، قلت غنشارك معكم الخياطه ديالها. في الاخر البنات اشنو درت؟ كنت قلت لكم غندير لكم بلاصة الصدايفه هنا وندير لكم فيزلين. جيت نقلب على الحديدة ديالي، ما عرفت فين من عطيتها وما رجعش ليا. المهم دابا غادي نعاود ندير واحد، نزيد عليها شوية د الخدمة، ما عندي ما ندير. غنوريكم بطريقة واحدة اخرى مختلفة، حتى اللي ما عندوش ما كيعرفش يخدم بديك المهم مرة اخرى نشارك معكم ديك الطريقة الاخرى، حيت ضروري خياطة، ضروري تكوني عارفه كلشي ان شاء الله. دابا عندي هذا الصدر اللي فصلت معكم النهار الاول، ها هو هذا هو الصدر، هذا هو الصدر اللي فصلت معكم النهار الاول، شفتوه البنات في الفيديو السابق. هذا هو اللي فصلت معكم. اش درت؟ شديت هذا غير morceau ديال الثوب، هذا morceau ديال الثوب طويتو على جوج باش ندير ال doublure ديالو البنات، باش ما يعذبني في الخياطة وتجي لي خدمة مفينيه. وحيت المهم غنشارك معكم كلشي وغتشوفوا كلشي بعينيكم. كنجي البنات وكنحطو، كنجي البنات وكنحطو بهاد الطريقة هادي، يعني ديك البلاصة المسدوده عندي في هذا كنحط عليه المسدوده في الصدر، يعني بجوجهم تيكونوا مسدودين. شفتوا؟ بجوجهم تيكونوا مسدودين. كندير هكا كنحطو فوق منه هكا، كنطراسي البنات هاد الدورة ديال ال col. شفتي هاد الدورة ديال ال col كطراسها هنا. عاود كنخرج هنايا بواحد 4 سنتيم او 5 سنتيم، كديري هكا كتخرجي عليهم هكا. شفتوا البنات؟ يعني من هنا لهنا راه كنوضح لكم كلشي باش ما تغلطوا في حتى حاجة. اش غندير؟ غنجي لهنا نفس العدد اللي خرجت به هنا غنخرج به هنا، يعني يا 4 يا 5 على حسب الموجود ديال الثوب. انا دابا حيدت هذا، شفتوا البنات؟ غنجي وغندير التقويره ديالي بيدي هكا حتى لحد هكا. نتوما شفتوا هاك؟ شفتوها؟ هذه تنقولها ال doublure، كيكونوا حتى في القميجات، تيكونوا في الكسيوات، تيكونوا بزاف الحوايج، ماشي ضروري غير في بيجامه. هانتوما غتقطعوا وغتشوفوا كيفاش غتجيني. صافي البنات فهمتوا دابا الطريقة؟ هذه راه مسدودة، هانتوما هكا هكا كنقطعوا التقويره ديال ال col. ها هي شفتوها البنات؟ دابا هي باينة، هذه دابا عطاتها لي على جوج. شفتها كي جاتني؟ عطاتها لي على جوج. اش غندير انا؟ نجي لهنا دابا كندير لكم هادشي كامل باش قبل ما نمشي من الماكينة، باش ما تعدوش الماكينة. كندير البنات الوجه على الوجه هكا، كندير الوجه على الوجه ديال الثوب. بلاتي نجيب الفنايت، انا كاع ما كنخدم الفنايت ولكن ضروري نوريكم الفنايت. هانتوما كديروا هكا، ديروا هكا. طبيعة الحال حنا ديما كنهضروا غير مع المبتدئات هكا. كتحكموا في الثوب بهاد الطريقة هذه، ما كتخافوش يهرب لكم، ما كتخافوش من حتى شي حاجة. هانتوما البنات دابا ملي غنجي ندير ليه كنطويه، هانتوما شوفوا، شفتوا البنات؟ ها هو عطاني هنا الثوب بجوجهم مطويين، يعني ما مقطعينش، وعطاني التخصاص ديال هنا. اش غندير؟ غنجي لهنا، طريقه ساهله ما توحلي ما والو. غنجي لهنا وغندير لها هكا هنا، هانتوما هكا ترى، يعني على الحاشية. سمعتوا البنات؟ على الحاشية غندير ليه هكا حتى لحد تقريبا حد هنا، يعني بلاصة فين غيكونوا عندي يا واحد 4 الصديفات ولا 3. نقدر ندير غير وحده هنا وحده هنا وحده هنا. صافي البنات غنعاود نحل باش تفهموا اكثر. ها انتم فصلنا كبداية، فصلنا حطينا الوجه ديال الثوب على الوجه ديال الثوب، ياك شدينا بالفنايت، طوينا الثوب على جوج، عطانا الوسط ديالو اللي هو هذا، الوسط ديال الثوب هو هذا. من بعد البنات اش غندير؟ شديت دابا حاليا غندوز نخيطو من هنا، غندوز عليه بالماكينه هكا هنا، هاد البلاصة هادي على سنتيم، هنا هنا نهبط عليه حتى هنا، ونجي لهنا عاوتاني على سنتيم، ونطلع وندير هكا لهنا. صافي البنات، هاد الطريقة اللي غندير. صافي البنات، ان شاء الله يلا ان شاء الله نتجهوا للخياطه بحول الله. صافي هانتوما البنات، شديت هاد البنده هادي، واحد البنده صغيرة فيها غير 3 سنتيم البنات، غير 3 سنتيم، خديتها شوية طويلة، ولكن انا ما نستعملش هاد الطول كامل البنات. هادي كنديروها على اساس داك هادو ديال الصدايف، فهمتوني البنات؟ هانتوما تعرفوا علاش كنشدها ندير لها بحال هكا. هانتوما كندير هكا، كنشد شوية من هاد الثوب من الحاشية من هنا وشوية من هنا هكا، وكنعاود نطويه هكا باش كتخرج ليا مفينيه، شفتوها؟ كنجي نخيط، انا كنخيط وفي نفس الوقت كنفيني باش ما نعاودش نرجع نبقى نخدم من وراها هكا. هانتوما دابا ملي نخدمها غادي تفهموا علاش كتلاق. بسم الله. هانتوما من طبيعة الحال الخيط خصو يكون في نفس اللون. هانتوما هكا. الا بغيتو الدروس ديال الماكينة حتى هما قولوهم ليا، نوريكم كيفاش على الخيوط، كيفاش على ال tension ديال الماكينة، كيفاش المهم نتوما واللي بغيتو نبداو عاود معاكم، نبداو معاكم بحول الله. صافي البنات، نتمنوا ان شاء الله بحول الله بانكم كتستافدوا، هادشي اللي كيهمني اكثر. هانتوما شوفوا دابا هاد السميطه، البنات دابا هادي هي اللي غتكون نديروا لها بحال هكا، غتجينا بحال هكا، ها بحال هكا، شفتوها؟ غنخيطوا فوق منها باش ندخلوا على الصديفه. هاد الطريقة هادي كتجي صحيحه اكثر من الصديف ديال العوينة، هاد الطريقة كتجي صحيحه اكثر من الصديف ديال العوينة، سمعتوا البنات؟ ومن طبيعة الحال الصديفات غيكونوا غير صغيورين، راه مازال ما صيبتهمش عند المعلم، ولكن يكونوا غير في هذا القياس. غنوريكم هذا القياس، شتي هذا القياس البنات؟ بحال هذا القياس، هانتو بحال هذا القياس هو اللي غيكون هنا هكا. المهم من طبيعة الحال راه ملي نخيطها وهذا ملي نحددها وغادي تشوفوها ملبوسه. صافي البنات، هانتوما يعني هذا القياس هذا الصغيور، هذا القياس الصغيور هو اللي غادي نخدموه في هذا. دابا غندير شحال من وحده غندير هنا، هانتوما ندير هكا وغنقسمهم، يعني هانتوما ناخذ نفس العدد، انا باغية 4، ندير هكا. هادو هما دابا باش بديت بالحوايج اللي هما اللي كيديروا الناس اخر حاجة بدينا بهم حنا الاولين. علاش؟ حيت خصني باش نفيني البياسه من القدام، خصني هادو يكونوا عندي موجودين. هانتوما البنات شفتوا شوفوا شحال شاط ليا، والو، يعني العدد جبتو هو هذاك. هذا غندير ليه هكا وغنشدو بفنيته هنا. كنوريكم كاع الوسائل باش ما تتلفوش، بلا ما المهم تجيكم البياسه مقاده. هانتوما بحال هكا شفتوها، ندير لهم كاع هاد الطريقة هادي ونوريكم لاش فينا امتى غنديرهم هكا. الدرس راه شارح راسو تبارك الله، ماشي زعما قصرنا من جهتكم فشي حاجة. هكا بطبيعة الحال، وحتى في الخياطة خصكم ديروه في niveau واحد. هانتوما هكا شفتوا البنات، ها هما 4، شفتوهم كي دايرين هكا غيجوني هكا. المهم دابا ان شاء الله نوريكم كيف نركبوهم. هانتوما البنات خديت ال col اللي كان اللي فصلت معكم، خديت ال col، وهذا قبيلة راه كنت درت معكم فيه الفنيت. دابا انا شديت هنا هذا خليت ليه الفنيت ديالو، ولكن هاد البلاصة هادي هانتوما. نحيد البرا هنا، خلي حيدت الفنايت. جيت انا هنا طراسيت هاد الوسط، هاد الوسط هذا طراسيتو. اش غندير البنات؟ عندي هادوك ربعه، عندي هادو ربعه ديال هادو، خصني نجيب البنات ونحطهم هنا في هاد الخط هذا باش يجيني داكشي مقاد، باش ما نعاودش نحل من سميتو من نعاود نحاول ونبقى غنحل ونخيط. دابا كندير هاد الطريقة هادي باش كنفيني صافي. دابا علاش درت هاد الطريقة؟ هادو خصني يجيوني على الوجه ديال الثوب، وملي ندوز نخيطهم انا بالماكينه بهذا باش تجيني الخياطة مفينيه. سمعتوني؟ ملي نقطع غيجيني الخياطة مفينيه، هانتوما غتشوفوا. المهم كنعبر من هنا لهنا 2 سنتيم ونحط وحده، ونعبر عاود هنا من هنا لهنا 2 سنتيم ونحط وحده، هنا عاود 2 سنتيم البنات ونحط وحيده، وخص يكون نفس ال niveau. ونعاود نحط هنايا نعبر 2 سنتيم ونحط وحده. شفتوها دابا كي جاتني؟ يعني 2 في 2 في 2 في 2. وغنزل عليها البنات هاد الوجه ديال اللي فصلت معاكم قبيلة ال doublure، ها هو شفتو كي داير. غنرجز الفنايت، غنجي وغنحط الفنايت فوق منهم، لان الاخرين اللي في الداخل غنحيدهم، لان ما يمكنش ليا نخيطوا الفنايت لتحت، يخسر نخرج على ماكينة بديك الطريقة. هكا راه ديروها في قميجه ديال الصيف، ديروها في هذا في الكسيوات. المهم الانسان تعرفي غير الطريقة وانت ديك الساعة كيبقى لك الاختيار، ديرهم فاش ما عجبك. انا السيدة قالت لي ديري لها الصديف، ولكن الصديف ما بغيتهمش بديك الطريقة، ديك الطريقة الاخرى ديال العوينات. ها نتوما دابا شفتوا كيفاش درت. دابا لصقتهم بالفنايت وحيدت الفنايت ديال هنا باش غنوريكم نتوما. غندير هكا وغنرجع لهادو، غنحيد لهم الفنايت التحتانيين، ولكن البنات انا بان لي هنا باقي خارج بزاف، مازال غنقص. داكشي علاش قلت لكم ما كاين ما احسن من الفنيت، كتخدموا بالفنيت وكتقلبوا كتشوفوا خدمتكم. ها نتوما بحال هكا، ها نتوما بحال هكا ياك. دابا ان شاء الله بحول الله نقادهم ونعاودو نتلاقاو. هانتوما البنات من بعد ما حطيت هادي فوق من هادوك ديال الصدايف، هادو دوك العوينات اللي صايبت معكم ها هما. دابا شنو درت البنات؟ جيت انايا لهنا وخيطت، هانتوما راه خيطتو، هانتوما كيبان كلشي. خيطت هاد البلاصة هادي كلها اللي خيطتها عطاتني هكا، هانتوما كنعطيكم التفاصيل. عطاتني بهاد الطريقة هادي، شفتوها كي دايرة؟ يعني هادو ها هما دوك اللي صايبت معكم، هما هادو 4 صافي البنات. دابا ندير هكا، نرجع الطرف لبلاصتو، نرجع الطرف لبلاصتو، غنخيط البنات، غنخيط الطوق دابا من هنا، من هنا من الفوق هكا، غنخيط هذه كاملة هكذا. هذه راه مخيطه على 2 المرات، الخيطه الاولى والخيطه الثانية. ها نتوما دابا نحيدها ونوريكم. ها نتوما شوفوا، شفتوا كيفاش هنا ما خيطتوش هاد البلاصة هادي، ما خيطتهاش مازال. خيطت لكم دابا انا غير من هنا وهكا وهكا. هنا راه خيطتو قبايله، ها نتوما شوفوا كيفاش، شفتوا كي جاني؟ راه فيه 2 خياطات، وحده هنا وحده هنا، نص سنتيم ديال الفرق اللي كاين هنا، نص سنتيم. دابا اش غندير البنات؟ غنشد هادي غنقطعها. هانتوما البنات من بعد ما قطعتو، الا كنتو باغيين تعاودوا ليه الخياطة 2 المرات باش ما يتقطعش لكم يكون احسن. هانتوما بحال هكا غنوريكم عاود نفسر لكم. انا راه كنبغي ندير لكم شي حاجة يعني اللي تكونوا متيقنين منها وما تخافوش منها نهائيا. دابا انا هادي غنديروها غير على اساس مرة اخرى ما يتحلش لينا هذيك الخياطة وصافي. ما راه خياطة وحده راه كافيه. ها نتوما هكا. هانتوما البنات، يعني هكا هادي كنديروا لها هكا، كنخرجوها هكا. هانتوما البنات شفتوها كي دابا كي كتجينا بهاد الطريقة هادي. من طبيعة الحال مع الحديدة مع الخياطة غتعاود الخياطة من هنا عاد غتجينا مقاده. شفتوها كيفاش جاتني دابا. المهم انا غنعاود الخياطة، ولكن يمكن غنشارك معكم هادي والكتاف والكمام ما نشاركهمش معكم حتى للنهاية البنات، حيت غيجي الفيديو كبير بزاف وانا خفت غير من الملل، لا تملوا نتوما ماشي انا. نتوما البنات نتوما الطوق ديالنا هكا كان، باش نعاود نفسر لكم الطوق ديالنا كان هكا. كنشدو البنات هذا القنت هذا اللي عندنا هنا ديال هنا، كنقطعو منه شوية، كنشدو هادي، كنقبطو هادي، كنقطعو منها، كنكرانيوها، كنقولوها كنكرانيوها هادي. شفتو بحال هكا كنقطعو الثوب. علاش؟ باش كتعطينا الطوع يا البنات في الدائرة. دابا اش غندير؟ غندير هكا وغندير هاد الطريقة هادي للثوب هكا هكا البنات، وغنخيط عليها، غنخيط على هاد الحاشية كاملة، يعني بحال هكا نخيط على هاد الحاشية كامل هنا، نخيط على هاد الحاشية كامل هنا حتى لهنا. صافي يلا البنات نخيطو ونعاودو نتلاقاو. هانتوما البنات انا شنو درت من وراكم شنو درت منهم؟ خيطت غير خياطة من هنا، هانتوما من هنا خيط خياطة على الحاشية هنا، ها هي كتبان هكا، جيت حتى لهنا كامل، وجيت عاود طلعت مع هاد الحاشية هادي وجيت معاها. المهم عاودت الطوق الخياطة، هانتوما خرج ليا بحال هكا. شفتو كي تيبان؟ دابا اش غندير انا؟ غناخد هذا، غنجيب هاد الزاوية على هاد الزاوية هكا هكا هكذا. شفتوا البنات؟ باش ملي نجي نركب هذا. دابا فين نركب هذا؟ هاد الحاشية هنايا ديال الصدر هي اللي غادي نركب مزيان دابا باش تركبوها فوق في هذا، في الثوب ديال التحت ديال الصدر اللي غنديرو فيه les pliés، غنديرو فيه ال pliés. هانتوما شفتوا دابا هادوك ديال الصدايف هما هادو، وهنا غيكونوا الصديفات وهذا غيكونوا فوق منهم. شفتوا البنات؟ يعني راه قلت لكم كسيوات، بيجامات، قويمجات، نتوما واش بغيتو، حتى الكساود الحاملات كنديرهم بهذه الطريقة. المهم هذا غير موضوع، غير هذا بوحدو راه درس، غير هذا بوحدو درس، لان هذا فيه خدمة. وانا راه حسن ليا ندير داك اللي فيه صديف ديك الطريقة حسن ليا من هذا راه فيه خدمة كثيرة. المهم دابا ان شاء الله نجبد الطرف الثاني ونبدا الخياطة ونتلاقاو. هانتوما البنات دابا جينا نخدمو باش نكملوا البياسه ديالنا من القدام. ملي خدمنا الطرف هذا ساليناه، دابا غنجيو لهذا. هذا اش غنديروا ليه؟ هذا هو الكماله ديال هذا اللي عقلتو عليها في الفصاله، راه شفتوها كيفاش درت ليها. دابا هنايا شديت هاد الثوب طويتو على جوج، طويتو على جوج. هانتوما درت فيه علامة هنا يعني باش نعلم الوسط ديالو، حيت الوسط ديالو خصو يجيني هنا. سمعتوني البنات؟ الوسط ديالو خصو يجيني هنا. وعاود غادي نشد هاد الحاشية هادي غنحطها مع هاد الحاشية هادي بهكا البنات. يلا تابعوا معايا باش ما تفلتوا حتى شي حاجة. دابا انا شديت هاد القنت ديال تحت الباط، يعني دا التركيز. انا جيت شديت الوسط ديال البيجامه، الوسط مع الوسط ديال هذا، ها هما. غنجي نعاود ناخد تركيز مع تحت الباط، ها هما. شفتوا البنات؟ دابا راه الا ما تبعتوش بهذه الطريقة راه غتلفوا، غيجيكم داكشي ماشي غيجيكم هداكشي ماشي هو هذاك. هانتوما دابا انا عندي هنا ثلاثة د البلايص اللي مشدودين، ثلاثة د البلايص اللي مشدودين. اش غندير؟ غنجي هاد التكراش اللي عندي هنا خصني ندخلو مع هاد البلاصة هادي، يعني هنا غندير pliés كامل حتى يجوني قد هاد البلاصة هادي. المهم غنديرها بالفنايت ونعاودو نتلاقاو. هانتوما البنات هنا ها هو شديتو كامل بالفنايت، يعني déjà قدو درت فيه ال pliés، خرجت لي وحده جوج ثلاثة، ثلاثة ال pliés اللي خرجوا ليا. هنا غنعاود غنديرهم معكم هنايا. صافي البنات، هذا هو الوسط اللي قلت لكم. هنا غنجيو نديرو pli، هنا غنجيو نديرو pli، وفي نفس الوقت غنشدو مع هذاك الطرف التحتاني اللي كان عندنا ديال ال doublure. الا ما فهمتوش الدرس مزيان قولوها لي في les commentaires وغنعاود معكم الدرس بنفس الطريقة، غير هو بطريقة مبسطة. نقدر نصايب معكم غير هذا الطوق بوحدو، راه زعما كنفسر وكنعاود نفسر باش ما تغلطوش وما تلقاوش شي اشكال. هانتوما البنات كطويها هي الاولى بيديك وكتحطيها فوق الثوب، عاد كتشديها بفنيته، لان الا ما شديتيها بفنيته ما غتغلبيش عليها. دابا البنات غنبداو نخيطو ان شاء الله. راه ما بغيتش الفيديو يجيكم كبير، داكشي علاش كنقطع. ما انا ماشي مشكل عندي، نقدر ندير معكم شي نهار هذا live ونصايبها معكم، ما عندي حتى مشكل. المهم نهار تبغيو قولوها ليا وندير معكم live وهذا، ونديرها معكم مباشرة باش تفهموا. اللي ما فهمتش حاجة تعاود تقولها ليا. هانتوما كندوز على دوك الفنيته البنات، الفنيته البنات عمركم ما ديروهم بحال هكا. الفنيته البنات ما عمركم ديروهم بحال هكا هكا، ديما ديروهم بهاد الطريقة هكا، حيت ملي كديري لها بهاد الطريقة هكا واخا تدوز عليها الماكينة ما كتهرس لكش البرا. بحال دابا انا هي درتها بهاد الطريقة هذه، الماكينة غندوز عليها عادي، ولكن هادي شوفوا دابا هادي انا دابا درت لها هكا نحيدها، ما يمكنش نخليها بديك الطريقة. سالا لي البنات الكانيت، سالا لي البنات الكانيت، غنعمر الكانيت ونتلاقاو. هانتوما البنات من بعد ما خيطت لكم البليات ها هما كيجاو، شفتوا البنات ها هما البليات ديالها كيجاو، وهادو كما فسرت لكم ها هما كيجاو. انا شديتها بالمقبط هنا باش تبقى لكم نتوما باينة. سمعتونا البنات هكا هنا كيجيونا بهاد الطريقة هكا. هانتوما يعني ها بلاصة الصديفات اللي فسرت لكم، انا غندير الصديفات ديالي. سمعتونا البنات، هادو تقدروا ديروها في الكسوة في القدام، وتقدروا ديروها في الكسوة من اللور، تقدروا ديروها في بيجامه، في كسوه، في قميجه، في ما عجبكم. المهم البنات انا ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. دابا ان شاء الله نخيط الكتاف، يعني هذا فاش كاين الخدمة بزاف انا حيدته، هذا فيه الخدمة بزاف، يعني فيه التفاصيل ديال التفاصيل. دابا ان شاء الله نتجهوا نخدموا هذا الظهر هو دابا نلاقيو الكتاف البنات، نلاقي الكتاف. دابا راه تقريبا الكتاف كلشي ولا كيعرف يخيط الكتاف، لان صافي ما بقاش عندنا داك الاشكال كيما كان شحال هادي. نهار تبغيو البنات ديروا شي live شي مباشر بحال هكا، بغيتو تفسروا شي بياسه نديرها معكم، ما عندي حتى اشكال، صغار تعلموني وندير معكم الوقت ان شاء الله بحول الله، وهذا ونخدمو. غنجي حتى لحد الكتاف، ما نخيطش هادي صافي حتى لحد الكتاف البنات. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم، وتردوا عليه في les commentaires البنات يا ربي، وما تنساوش ديروا لي j'aime، واخا ما كنبغيش مازال نبقى كاع نقولها صراحة، ولكن اللي عجباتو شي حاجة راه غيديرها كما كان الحال غيديرها الا عجباتو شي حاجة. وديروا هذا، ديروا بارطاجيو البنات باش تكبر عائلتنا ان شاء الله بحول الله. ها نتوما البنات دابا كيفاش جاتنا البيجامه، يعني مسدودة من الكتاف. المهم هاد الطريقة اللي غندير الكمام، غنلاقي الكمام ونخيط الجناب وعاد نتلاقاو باش نوريكم كي جات. البنات ها البيجامه ديالنا كي خرجات، ها نتوما الصديفات اللي درت هما هادو اللي قلت لكم مغلفين، ها الكميمات ديالها. ها نتوما. شفتوها. المهم انا شاركت معكم الفصاله ديالها وشاركت معكم الخياطة ديالها. قلت لكم تقدروا ديروها في كسيوات، تقدروا ديروها في اي حاجة، قويميجات هكا ديال الخريج ديال كلشي. المهم نقول لكم تهلاو في ريسكم، تبقاو على خير حتى الفيديو الماجي ان شاء الله بحول.